السلام عليكم الناس الكل. كامارا، وشكون ما يعرفش كامارا؟ كامارا اللي هبط لنا ال track هذايا. انتوما لزيتوني باش نحكي بمنطق منايك، كان يشوفني يهرب ولا يقول لي ايجا نايك، اما انا راني وخيك مع الناشي في القاموس، والدورية تمشي تنيك كانت تحب دخول فلوس. ال track هذايا عامل اكثر من 1.5 مليون في شهر. برجولية، اول track ليه عامل فوق 1.5 مليون في شهر، حاجة باهية على الاخر. هبط لنا track وقت ما فماش موزيكا في تونس. اليوم قاعد نشوف في التيك توك، نلقى الفيديو هذا يحكي لي كاميرا وقفوه. إيقاع متمرد يهز الساحة الفنية التونسية. مساء اليوم أعلنت مصادر أمنية عن إيقاف مغني الراب الصاعد كامارا بعد أيام قليلة من إطلاقه لأغنية جديدة أثارت جدلا واسعا على مواقع التواصل الاجتماعي. كان بالرسمي وقفوه على الأغنية متاعو، رجولية حاجة بالرسمي تأسف. déjà هو كامارا شوف ايش قالك. رئيس فرقة مختصة كرشو كبيرة وعنده صلعة، يستنى في إجابة عصبة ليه ولها الطلعة، زعما نرمي عليه الصحبة وكل مرة نعمل له زلعة، ولا نحشيه معاه وتتقيد في قالب بلعة. سيب عليك يا حما بابه ما تدخلش منه، تو تتصنف على الإرهاب والطحانة فيه يستنوا، والقانون كذاب من عام 60 عانوا منه. عندي حل شباب شوف محلاها شوف ما بنو، التجأت للقضاء وبهم قدمت شكاية، قالوا لي برا أحرق ولا بدل الولاية، بدلت اللغة في غناية نعرف في برج الرومي زايد باش توفى الحكاية. ملي هبط ال track قادم علاش مش يصير وشنو مش يصير، و déjà ماهوش اول مرة يشد الحبس. اما كان الحكاية بالرسمي ان شاء الله تطلع اشاعه، خاطر مانيش متاكد منها 100%. déjà واحد هبط يكون حب يعمل فازة باش يطلع بها nombre de vues وكل فازات. ان شاء الله تطلع اشاعه، اما كان تطلع بالحق الحكاية برجولية شيء اسف على الاخر. تو تشد سمارة وقلنا كنا راه برجولية راجل كبير ومغروم بالموزيك، وبرجولية حاشتكم بيناتهم يلي شادين الدولة ويتحكموا فيها، حاشتكم بالرابورات على الاخر محلبين. عرفتوا لي كاميرات والناس كل شيء خاليه، اما موزيكتو تجرح فيكم وتزلع فيكم على الاخر. تو وليتو عدي في قلبه كيما قالكم كاميرا. معدي 10 و10 عمري قداش فيه من 10، تحب تلعب لي على اخر 10، تو هذا ما قال لك راس. لا تحكي لي على الرجلة لا تحكي لي على المواقف، حبوك سلعة كي زبي كي تثاوب زبك يقف. يا عم انتم لعبتوا على اخر 10، وان شاء الله تطلع اشاعه. وبالطبيعه نسالوا في كاميرا عنده track مع جوجمه اللي هو هذا. اول قحبه ملا بس خوصه. انا لعب انا نجوز هي الكعب، انا نسهل هي تصعب، سببت خدمة الشعب ورجولية شي تعب. ولا لعب ولا لعب ما انت في روحك ومن بعد تقول كيفاش ترمي في الصنارة، احنا ولادي كل دباش. وعنده track على غزة على فلسطين. والله يا ابا عبيد الرجلة بعدك نعم بوها، كانت تطيح الصهيونية عربنا يعاودوا يصنعوها، يجي نحفر الحدود والمعابر نتعدوها، جيني رسمو Free Fire والحرب رانا نقدوها، كي تخطب ولا لا خطابك حكاية زايدة، هذوما عملاء يكيدون لك كيدة، ملوك سفلاء يعشقوها في رويدة. ان شاء الله ربي يخلص واحد. الكاميرا كان في الحبس كان موقف، كان ماكش في الحبس صاحبي نسالولك في جديدك. السلام عليكم الاولاد، تنساوش abonner.